السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى البنات تكونوا كلكم بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم نشوف لكم ثاني عيد انا واللؤه. ندير لهم bye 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 bye. المهم قلت لكم اليوم ثاني عيد، معروضة اليوم، normalement معروضة ثالث عيد، معروضة اليوم وثالث عيد بجوج. نمشيو للخطبة في الشياضمه، ولكن صراحة ما قدرتش نمشي على قبل بنتي، غنتكرفس معاها. وسميتو الوالدة حتى هي غاده اللي غتشدها ليا، راه كاين حتى هي راه غاده، وخالتي حتى هي ما كايناش، كاينه في مراكش، يعني ما كاينش اللي غيجي يشدها ليا، فهمتوا؟ المهم واصلا غادي غير نهار، وانا صراحة كنتكرفس بحال ديك الطريق، طريق صغيرة، انا صراحة كتكرفسني بزاف بزاف والله العظيم. وغادي غير نهار كيف ما قلت لكم، غادي يمشيو ويجيو ويدوزوا الخطبة ويرجعوا في نهارهم، يعني يمشيو في الصباح ويجوا في العشية، يعني ما كاين لاش، قلت زعما ما كاين لاش نمشي. غادي نمشي اليوم على قبال نسيت نسد الباب، كاين حال الشرجم، كاين ال courant d'air. قلت لكم غدا اليوم، حيتاش قالوا لي قالت لي خالتي ضروري تجي اليوم، الا ضروري تجي اليوم على قبال، صافي ماما ضروري تجي اليوم على قبل انني خصني نعاونها، ما كاينينش بنات راه هذا اللي غيعاونوها، خصني نعاونها باش تقد هكا الحويجات وداك الشيء في داك التيافر، ولا ما عرفت شنو غادي يديروا، ما عرفت. المهم انا مازال ما عارفاش شنو دايرين لكم. يلا غادي نمشي اليوم، يعني مازال ما عارفاش اشنو دايرين، ال programme كيفاش دايرين. المهم انا اللي عليا نعاونهم، وهذا نعاون خالتي، قالت لي ضروري عافا بنتي جي عاونينا، وهذا ضروري غنمشي عندهم نمشي نعاونهم ونبارك نيت معاهم العواشر. وغادي ندي معايا اللؤه، غنمشيو انا والوالدة والاء وعروستنا، هذا ما كان. المهم غنديكم معايا، ولا لقيت ان شاء الله شي حاجة نصورها راه غادي نبارطاجيها معكم. سيري سيري، شوفوا البنات الزاز، شوفوا سيري الاء، سيري شوفي وريهم اللبسه، سيري وريهم اللبسه. هاي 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 هاي، شكون اللي عندها ال sac؟ شكون اللي عندها ال sac؟ هاي هاي، شكون اللي عنده البرية؟ شكون؟ وعياته ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا البنات السروال ال cuir كيفاش جا غزال، وسبرتيله في البيض، ودرت ليها داك ال body ديالها. المهم اللبسه كاملة à part ال sac وسبرتيله اللي بوحدهم. لا رجعي له راه باش نصورك، رجعي له دير ليا pause، سيري رجعي له وريهم اللبسه، سيري وري اللبسه للبنات وديري لهم اللبسه. يلا ديري pause، ديري لهم pause. يلا ديري لهم bye bye، ديري لهم bye bye. المهم بقيت دابا غير انا نلبس عليا، عرفتي سبقتها هي الاولى باش نتهنى، عاد نبدا انايا نلبس عليا ونصور لكم. البنات راه لبست عليا غير جليليبه ديالي، bien sûr الحاجة الجديدة هي اللي غادي تلبسي. لبست هكا جليليبه وصافي. انا والاء راه موجودين، ياك الاء؟ زيدي زيدي وريهم. صافي راه الاء راه وريتها لكم. صافي دابا غنمشي للدار نطرق الوالدة هي الاولى حيت كتسناني، عاد غنمشيو. يلا bye bye. المهم الا لقيت ما نبارطاجي معكم راه غادي نبارطاجي معكم، ما لقيتش شافني الله. البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى البنات تكونوا كلكم بخير وعلى خير. والله العظيم ما عرفتش غادي نقول لكم. المهم البارح صورت لكم تاني عيد، صورت لكم مشيت المهم بالتليفون ديالي، حيت دابا انا كنصور بالتليفون ديال عزيز. بالتليفون ديالي صورت لكم، مشيت انا والاء والوالدة وروسنا، مشينا للخطبه، كنوجدوا لواحد الخطبة ديال ولد واحد السيدة بحال الوالدة ديالي. المهم كنقول لها خالتي. المهم الاء، خلي rideau، تيش تخليني تاني نصور. الاء، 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 اجي، اجي نشوفك، اجي، اجي نصورك، اجي، اجي ندير لك تصويره، اجي ندير لك تصويره. المهم قلت لكم صورت لكم كلشي، التفاصيل شنو وجدنا، مع انا اللي ما كاينينش بناتها، انا اللي قديت ليها الحوايج، كلشي اللي غادي يدي. وحناش اليوم مشاو الشيضمه. الا شوفوا انا راه ما خلاتنيش نصور، جالسة كتسد ليا في ال rideau. خلي ال rideau، خليه. اجي صور، اجي صور، اجي وريهم اللبسه، وري طاطا اللبسه باش نشوف الطوموبيل. زيدي، زيدي، يا جنها وجنونها الطوموبيل. زيد، زيد. هيا اللؤه، شوفوا اللبسه، بارطاجيت معكم اللبسه اللي كانت لابسه البارح، واعرة ديك ديال ال cuir، جاتها خطيره. ايوا على الله البنات، دعيو معايا مع تليفون. المشكل اللي فيه مازال ما شرحتش لكم. تليفون المشكل اللي فيه ديالي ما فيهش l'espace. مني كنصور ومني كيمشي عزي monter ليا، كيلقى l'espace ما كاينش فين، واخا كنمسح ما كاينش l'espace باش فاش يكون الفيديو ما كاينش، كيقول لنا ما كاينش واخا كنمسح. وريهم، وريهم اللبسه، وريهم، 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 وريهم les bas. شنو les bas؟ هاي هاي، وريهم البيبيت. هاي هاي، راه جات زوينة لولو. شوفوا البنات، راه عرقات، ولات تقطر بالعرق. سبقتها هي الاولى لبستها، هاد لبست انايا. المهم لبست عليا هاد القميجه هادي، صافي هذا ما كان. المهم ان شاء الله الا صدق داك الفيديو راه غادي نجمع لكم مع هذا الفيديو هذا، ما صدقش راه غادي نبدا لكم la vidéo من هنايا، حنا خارجين انا وعزيز والاء، وقلت نبارطاجي معكم النهار ديال اليوم، اليوم ثالث عيد. الاء هاي مشات ليا تاني ال rideau. المهم قلت نبدا لكم la vidéo من هنايا، soit غادي نزيديه لكم مع الفيديو الاخر ولا الفيديو ولا بوحدو. المهم راني بديت لكم la vidéo ديال اليوم والسلام. المهم شكرا لكم على les commentaires ديالكم. انا غادي نديكم معايا فين مشيت. الاء، وريهم les bas، وريهم la robe، سبيبيت، وريهم. فين هي الجاكيطه؟ فين هي؟ فين هي الجاكيطه؟ فين هي الجاكيطه؟ ما كايناش. يلا زيدي، بابا كيتسنانا. زيدي ريتيتا، زيدي. اه شو؟ او صافي شافوهم البنات، صافي شافوهم البنات. البنات قبل ما ننسى، كلشي كيسولني على هاد اللعيبات ديال هاد القشرة الطوال اللي بارطاجيت معاكم ديال الاء. عندي خديتهم من السوق، صراحة ما لقيتهمش السوق انزكان، كنقلب حتى عييت. واحد السيد مسكين دار فيا خير، قال لي شوفي راه ما كاينينش، ما عدا الا مشيتي les marques هكا اوركسترا ولا كيابي ولا إلسي. المهم شوفي، شوفي انت شي واحد فيهم. قال لي المهم السوق راه ما كاينش، راه كيقلبوا عليهم الناس، راه ما لقاوهمش وما لقيناهمش حتى في كازا. صافي وراني واحد السيد هو اللي عنده pièce وحده، لقيتها وكنت بغيتها في الابيض حيت بغيتها تلبسها حتى مع اللبسيسه الاخرى، كيجيو زوينين مع هكا الصايات و les robes وهذا كيجيو زوينين. ايوا هذا ما كان، خفت ننسى هاد القضية هذه، قلت نقولها لكم. شو غادي؟ إيه، انا بسرعة، انا واحد، Coucou. زيدي، زيدي عندي، زيدي عندي، جري عندي. اجينا. انا رجعت لكم البنات، والله العظيم يلاه لقيتونا جلسنا، بقينا واقفين هنا منصورين في ماكدو كنتسناو البلاصة تخوى، ما لقينا حتى شي بلاصة خاويه، كلشي عامر. هاكي ليلى. داري الدنيا كي دايره، عايز كي دايرة الدنيا انا. راه العيد. لا. عيد. شنو هي ال plan؟ حنا واقفين عند الزنقه على برا فين واقفين مولفين حنا كناكلو حدا مرجان، ماكدو حدا مرجان، ولكن ملي كنا خارجين هنا كنا اللي ناويين نتمشاو شوية ونجيو الا تمشى حتى هي وتلعب وتحرق زاد تشبع وندوزو نمشيو لشي كافيه كنتقهواو شوية نتحركوا في حالنا. زدت حدا ماكدو، بان ليا ماكدو ويحول لي عينيا تاني، قلت والو خصني ناخذ ماكدو. عايز ما بغاش، شنو بغيتي؟ لا تغديت ليت واحد. ندور لكم الكاميرا. انا خديت البنات Big Mac هو اللي خديت. جبتي لي ديال الدجاج؟ لا. لحم. اللحم هذاك ماشي الدجاج. المهم انا قلت لك الدجاج ما سمعتينيش. اللحم هذاك معاك ولا اللحم؟ اكل اللحم ياك، تشهيت ديال الدجاج هو اللي كنت بغيت ناخذ. عزيز با McFlurry هو اللي بغا. قولي شميدة هذيك اللي كتاكلي، قولي فريتا، قولي فريتا ويدا كاتيك حتى هي كتهز ال frites. خايب هادشي، خايب خايب، لا خايب ما زوينش خايب. شحال فيه؟ اش كديري؟ كنبرد على الحمص. بلا الحمص كتبردي لراسك وكان. لا والله الا عزيز على الاء الاء. دابا هي اي حاجة بغاتها كدير سبب الاء. الاء بغات الحمص. Bien sûr. طيب وهاري اللي كيقولوا لي ماشي الحمص. عز على طيب وهاري زعما هاري. زعما طيب وهاري مع كتحطيه كي كيدوب في الفم. الصيف بدا عندنا في اكادير، الدنيا كي دايرة عامره. وهاني رجعت لكم البنات، ما بقيت صورت لكم حتى شي حاجه، ما ازال صافي تلاهيت مع الاء. كيف دخلنا تقريبا 9 pile، حيت شفت المكانة باش دخلنا 9 pile دخلنا للدار. يعني كيف دخلنا صافي هكا بدلت لها حويجاتها، نقيتها، عطيتها ال biberon ديالها، بدلت لها les couches ديالها ونعست خمرات صافي طاحت دوده عيات والله العظيم، كتلعب حتى شبعات ولعبنا معاها حتى حنايا صغارين معاها، كنقزو معاها ونجري ونهربوا تبعنا. المهم بقينا معاها هكاك هكا كيفرحوك، تحسي بهم كيفرحوا. انا بدا انا كنشوف في هذيك الفرحة ملي كتخرجيها، surtout فاش كنخرجوها انا وبابا كتفرحي بزاف، كتبقى تنقز تجري، المهم كتشري لها داكشي اللي بغات، المهم كتفرح. الدراري صغار راه في هاد l'âge راه كيعرفوا كلشي صافي. كيف قلت لكم دخلنا مع 9، كيف دخلنا بدلت ليها غسلت ليها، المهم عطيتها ال biberon ديالها، بدلت لها les couches ديالها، خمرها صافي طاحت ما قدرتش مازال تنوض. صافي بقيت انا ملاهيه كنتفرج، عرفتي فاش كتشدي التليفون صافي راه ما كتساليش. شديت التليفون واحد شوية وقلت عرفتي شنو غديري، نوضي سدي معاهم la vidéo، حيت بداو عينيا كيتسدوا ومازال ما درتش الروتين ديالي ديال الوجه، مازال ما غسلت سنيناتي، خصني نغسلهم وندير الروتين ديال الوجه. قلت بلا ما ن partager معكم دابا، après ان شاء الله غادي ن partager معكم شنو كنستعمل وجهي. صافي هذا ما كان، وقلت نسد معكم la vidéo هنا، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وشكرا لكم بزاف بزاف. غادي نقول لكم واحد الطليبه اللي هي غادي تقولوا لي البنات شنو بغيتو في الفيديوهات الجايين، شنو هو قولوا لي شي محتوى، شي فكره، المهم اقترحوا عليا نتوما شنو بغيتو في les commentaires، يلا كلشي يقول لي شنو بغيتو ن partager معكم، شنو بغيتو المهم شنو بغيتو في الفيديو الجاي ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف وكنبغيكم، ما تنساوش les likes كيف ما ديما، وشكرا لكم على الدعم ديالكم. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.